هلا هلا، شلونكم؟ شخباركم؟ معكم الزين كله. بسوي معاكم سلطة المانجا اللذيذة الرهيبة مع الجبن الأفوكادو، شي خيال. أول شي أحط جرجير وخس، وراح أضيف عليهم ملفوف البنفسجي الأحمر وجزر، وراح أحط شوية نعناع فريش، يعطي نكهة كذا خفيفة. لا تكثري نعناع عشان لا يصير مر معاك. بعدين عندي مانجا مقطعة وأضيف عليها شوية رمان، وراح أضيف عليه الأفوكادو، وآخر شي الجبن فيتا نقعته شوية ماي حار وحطيته فوقه كذي بهالطريقة. الصلصة راح أسويها معاكم سهلة، ليمون ونعناع مجفف وسماق وزيت زيتون ودبس الرمان وعسل وملح وصلصة إيطالية. تخلطين كلهم مع بعض وتخلينه على الجنب. بس راح أكسره بشغلة يمكن تتوقعونها ولا لا، ما أدري، بس فعلا عطت للسلطة جمال وطعم خيال. طبعا اللي قلته كله الحين قاعدة أسوي قدامكم. راح أحط شغلة تعجب، يعني يمكن تستغربونها، بس وايد عطت طعم للسلطة، شي خيال. العسل دايما يعطي حق السلطات بجرجير طعم. على فكرة ممكن تعتمدون الدريسنج هذا حق أي سلطة يكون فيها حلا، مثلا الفراولة، المانجا، التمر، عرفتوا؟ إضافة السماق آخر شي، أخلطهم مع بعض. الحين راح أحط شوية من عصير المانجا على السلطة. تعالوا ذوقوا طعم السلطة، خيال. وايد حلوة، وايد لذيذة. 3 مرات سويتها برمضان من كثر ما هي لذيذة وعجيبة. وحطيت عليها طبعا الدريسنج اللي أنا سويته أو الصلصة. وعلينا وعلى عيونكم بألف عافية.